الليلة مو زينة. اي والله يعني قاموا يدروا علينا الصواريخ وظلنا على الشايب. طلعنا عاد عبرنا الشط رحنا السامرة. ليلة مؤلمة. يعني بعض الشعور شوية تعرف يعني شباب وشوارع والوضع كان متهزم بال 2014-15 يعني شيء أكيد أخوف. أول ما رجعت عليها مساء يعني شوف مزرعتك بيت ابن مشيول ماكو كل شغل رحمة الله. أي والله ردينا هم تألمين والحمد لله حطنا رؤسنا هنا وقعدنا ولما الله ضحك علينا. من شعور كيفت فرح طبوت عالديرة تلزق بالقاع هي فرحانة. فشي كان ما ينوصف لأن كنا مأيسين من الرجعة. يعني نشكر كل الطيبين اللي شاركوا وساهموا برجعة الأبرياء. الحمد لله قدرنا نرجعها شوية شوية. السبب حالة ممتازة رجعت يعني أحسن. لولا القناة مي يعني الأشجار كلها ميتة.